تتألم بعد التمرين وبتطنش الألم ده؟ الفيديو ده هيخليك تفكر تاني. أعزائي الموجوعين والموجوعات، دي واحدة من أخطر الخرافات اللي بتسبب إصابات كتير للعيبة والرياضيين. فرق كبير بين إحساس حرقان العضلات الطبيعي بعد التمرين وبين ألم الإصابة الحقيقي. الوجع المفيد أو ألم العضلات بعد التمرين اللي هو بالإنجليزي اسمه DOMS، إحساس وجع خفيف في العضلات يظهر بعد يوم أو يومين من التمرين وبيختفي لوحده بالراحة، وده ألم طبيعي. لكن ألم الإصابة الحقيقي عادة بيكون حاد ومفاجئ وبيجي في مكان محدد، وغالبا بيزيد مع الحركة ومعاه تورم مكان الألم. كتير مننا بيلجأ لمسكنات الألم مضادات الالتهاب عشان يخفف الوجع ده. هي ممكن تخفف الألم والالتهاب مؤقتا، لكن المهم لازم تعرف انها مش بتعالج سبب الاصابه الاساسي. بس لازم تعرف ان الاستخدام المفرط للمسكنات او الغلط في استخدامها ممكن يعطل عمليه الشفاء الطبيعيه للجسم. مش بس كده، ده كمان ممكن يسبب اثار جانبيه للمعده والكلى. الاستمرار في التمرين مع الم الاصابه ده كارثه، لكن ممكن يحول حاجه بسيطه لاصابه كبيره او حتى التهاب مزمن، وكمان ممكن يسبب ضرر دائم في المفاصل والاربطه. لو حسيت في اي وقت بالم غير طبيعي، وقف التمرين فورا. الراحه، تشخيص المبكر من دكتور متخصص، هي مفتاح العلاج السريع لرجوع الملعب بشكل. لو عاوز تعرف اكتر عن امراض العظام، تابعني. انا دكتور محمد الجوهري، وده كان كلام في